هاد الايامات كثرات التوبه، ياك ما الشياطين ولاو كياخذوا congé قبل من رمضان. بحال واحد المتحول قال لك زعما تاب ولا راجل، وقالها في الافتتاح ديال ال clinique ديالو. ودابا شي youtubers قال لك علنوا التوبة ديالهم وما غيبقاوش يديروا اشهارات ديال القمر. سبحان الله الشريف، اللهم قوي ايمانك. ودابا المشكل ديال المغاربة هي ديك العاطفة اللي كتعمي لهم العينين، فقط دير موسيقى حزينة وقول داك الشيء اللي بغاو وها انت درتيهم في كرشك للاسف. بحال دابا هذا ضارب عليهم ديك الفوقية زعما من الاركان الاسلام، وطلق عليهم الخيطانوس ديالو ديال الندامة وشوية ديال المونتاج وبزاف ديال العاطفه، وها هو جر عنده المغاربة الحنان. والثاني واحد هو فاروق لايف، السيد شاف راسو تلونصا بالبيا مع دوري الملوك وداك ال plan ديال التنمر اللي حنا ضده والتعاطف المغاربة معاه، قال اش غادي ندير؟ اجي ندردر لهم دوك المشاعر ديالهم ونلوح لهم قنبلة العاطفة ونعلم باللي انني انا ما بقيتش ندير اشارات ديال القمر. وطلق عليهم الخيطانوس حتى هو بديك اللعيبة ديال اعلنوا توبتي من les sponsors ديال القمر، و3 سنين هادو و les fans ديالو تيقولوا ليه بعد من القمر وهو مصمك عليهم حتى لدابا. واش دابا بغيتو تعرفوا علاش؟ ايوا اجي نقول لكم علاش. الادارة ديال اليوتيوب خرجت بواحد الاعلان قالت لهم باللي اي ولد الناس كيدير الاشهارات ديال القمر غيتضرب ب strike. وتخيل معايا دابا الادارة ديال اليوتيوب على قدها سعروها بحال هاد النماذج، حيت من زمان وهي ميكه عليهم ولا كلشي كيديروا وكيدخلوا منها فلوس صحيحه في بلاصة يوتيوب اللي كتشوف راسها خاسرة في هاد l'affaire. ونظرت هاد القضية باش الشركات ديال القمر يتعاملوا مباشرة مع يوتيوب، وال youtubers ممنوع عليهم اشهارات ديال القمر منعا كليا. ومع ال youtubers ديالنا ما كيزهقوا حتى شي حاجه، البق ما يزهق، قالوا اجي نستغلوا نيت هاد ال plan، يعني اي حاجة فيها خبيز غيضربها معاك. راه هاد العاطفة ما خداماش، واللي خدامين بالمحتوى نقي وبالمبادئ ديالهم وما كيستحمروش بنادم قلال. يعني يا اخي المتفرج، الا كنتي كتفرج في شي محتوى وعجبك، سال الفيديو خرج في حالاتك. الا شتي كيروج الاشارات ديال القمر ما تفرجش فيه، ما تخليش شي واحد يجرك لشي حاجة بالعاطفه. وراه هادشي ديما تنقولوه، حتى من بعد عاد كتقولوا وياه عندك الصح. بحال طالوني اللي مازال عايش مع واحد المتحول والسراول المزيرين والمعاطيه في ستوريات وقال لك تاب، هذا راه طاب. والشينوي اللي جمع الفلوس مع المالكي وغبر وقال لك عنده جرثومة المعده، راه عنده جرثومة الحزقه. راه هاد العالم ديال الانترنت فيه بنادم عنده اربعة ديال الوجوه، يلقى فيك الضربة يضربك ويضحك عليك. وفي الاخير راه الناس ديال المحتوى كاينين، غير هو بنادم خاصو يقلب شي شوية ويلقى بنادم عنده مصداقية واللي الراي ديالو تيقولوا واللي كاينه كاينه. المهم هاد الشيء ما كان، حنا كنحاربوا غير النصابه والتفاهه. تبقاو على خير، تشاو.